أنا كنت ماشية في فتح الله عادي واسمعني في competition لأصغر بيبي. We came here for the first time to the Fatah Allah market and we were really surprised and we're happy that we win in a Mother's Day. وعرفت ان انا احدث وكان ليا هديه من فتح الله واخدنا فاوتشر من فتح الله، كسبنا مشتريات ب1000 جنيه. انا كسبت عشان انا احدث شكرا فتح الله، كل سنه وانتم طيبين. انا كسبت عشان انا احدث شكرا فتح الله. Thank you very much Fatah Allah market. وميرسي جدا جدا، وده my favorite place ليا انا وعيلتي كلها. النهارده بالصدفه يعني بشتري حاجات، لقيتكم بتعلنوا من كبيره وانا اكبر واحده، انا عندي 82 سنه. وفجاه ايه الناس كلها عرفت سني. انا كسبت اكتر كل سنه طيبين ودايما كده في خدمه الناس وتقدموا لهم عروض كويسه واول ما فتح السنتر ده انا اتبسطت منه جدا، اسعاره مفيش احسن منها، ولسه العربيه جايباها هي ب 2000 جنيه ديليفري وبيوصلوا لغايه البيت، خدمه ممتازه، اصناف ممتازه، ملياش غير هو السوبر ماركت ده لان انا ساكنه قريب منكم فبجيب كل حاجه ممتازه.